بحال هكا، واخا تجيكم قاصحه. نتوما شي وحدين فيكم فنيانات اللي كيجيو لفرنسا ولا كيجيو لاوروبا وما كيتعلموش اللغه، كتلقايها مدوزه 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين، ما تقدرش تجاوب حتى على كلبه. ما تقدرش، مش في الزنقة ما تعرفش تحاور معاه الا الله يستر غير ولدها، وكيبقاو يبلزوا باش كيقتلوك. البليز البليز البليز، ولدها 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 مسكين دابا بغى يهضر معاه، هي اللي كيمشي مسكين للقرايه، كيتعلم، كيجي عندها كتكلخو كتصبطو. ولدها ولدها دير معاه غير la lecture ما تقدرش. ما ندويش لكم على وحده مثلا جات العام الاول ديالها normal، كتلقى بنادم مداوز 4 سنين، 5 سنين، سنين عجاف، كاين اللي ضارب 10 سنين ما كيعرفش يدير جملة مفيده. هذا سميتو الفني التفنيين، هذا سميتو العجز، هذا ما سميتوش. راه واخا يكون راسك فيه تقبه هنايا، بحال عندك العقل باقي مكوغط بالميكا، ما كتستعمليش، دايرها à côté وغادي تخدمي عقلك. كاين بعدا surtout شوف فرنسا اللي باش يتعلم. حنا اصلا في المغرب كبرنا كنسمعوا الفرنسي، راه اللغة الثانية هذيك، c'est la deuxième langue في المغرب. كيفاش انا بعدا الفرنسي كيفاش ما غتعلميش؟ ناهيك على المهم فرنسا، انا ما عرفتش الطاليانيه، الاسبانيوليه، دوك المهم اللي سميتو، كيفاش ما كتعلميش اللغه؟ هاد ال phénomène كنشوفو بزاف في فرنسا. باقي بنادم اللي في الصبليون كيجوني غير كيتعلموا، ما عرفتش. فرنسا لا، كتلقاي السيده، حيت انا شفت واحد الفيديو، ما بغيتش نهضر على شكون، ولكن كتلقى السيد بثلاثة الكروسات، اربعة سميتو، والفرنسي الله يجيب. هي راه دور دور دور، ولكن باش تمشي دير شي formation تعلم الفرنسي ولا غير في الدار، غير في الدار. اصلا déjà البنات راه تقدروا مع Pôle emploi، je pense البنات كاينين des formations كتخلصوا، تقراي وتخلصي، تقراي الفرنسي وتخلصي. عافاك سيري سولي في Pôle emploi، سيري سولو. عندك الولاد كتقابليهم قبل اختي ما تنعسي، هزي هاد الطابليط ديال البرهوش د ولدك ولا هزي PC ولا تولي فين اللي كتسكرولي في تيك توك وتبقاي تعايري مع البرهوشات. ديري كيف اتعلم الفرنسية وبقاي كل ليلة تعلمي غير كلمه. عرف في عام غتعلمي 365 يوم، 365 كلمة كل ليله: manger، dormir، frapper la porte، المهم une banane، une fraise، des cerises. تعلمي غير quelques petits mots qui seront pratiques pour la vie quotidienne. الخدمة خلاص كاع ما كيخدموا، ما كيجيو كيبقاو متكين، كيبقاو يبلزوا، هذاك ماشي مشكل. المهم تعلمي غير باش تمشي على الكزار، تمشي على ال boucherie، تمشي لل supermarché، تمشي تعرفي تقولها merci، bienvenue، oui je veux، oui je veux pas. صافي. راه كندير l'accent بالعاني بلا ما تبقاو عليا. انت انا اختي كنقرا، انا قاريه، ما تخافوا عليا، كاين اللي ما قرا، d'accord. المهم هادشي اللي كنقول، انا ما كنسب حتى واحد وما بغيت، encore une fois، je rabaisse personne، الله يسهل على كل واحد، ولكن faites un effort. الا ما كنتوش غديروا على راسكم ديروا على ولادكم au moins، الله يرحم الوالدين. راكم فنيانين بزاف، تعلموا اللغه، تعلموا، راه c'est pas difficile. راه حتى حاجة انا ما كنقولش ساهله، حتى حاجة ما ساهله، ما كنقص من عقل. كلنا عندنا العقل، نقدروا نتعلموا. وين نتوما ما باغينش، فنيانات سخفانات، عجبكم تبقاو تتعامروا مع العرب، تبقاو غاديين في العرب، الجمعيات العرب، وهادي نزيهة وهادي فتيحه، ويلا نديروا pique-nique، نديروا الكيكه ويلا. يخ على بشر كي داير.